خلينا نترك السياسة على جنب مشان ما يزداد الزعل ويكتر العتب. رح نحكي على صفة من صفات النسوان، ما رح نعمم، بس هن موجودين هذول، هذا الجيل الصايع الضايع المايع. انتو حاشاكم من الذكر، بذكركم رح يكون بنهاية الفيديو. بس بين الشرق والغرب عطيني شوي من مسمعك، يا بتقنعني يا انا بقنعك. بنت الغرب متعلمة ومتحضرة، بجزدانها بتلاقي فيه خريطة، قلم وكتاب ومفكرة. بنت العرب بتلاقي في شنتايتها دخانها، المسكرة، مرايتها، وكالونيا وعدة الغندرة. بنت الغرب إذا حبت عبد أسود بتشوفه جوهرة ما بتغدر فيه ولا بمصاري الدنيا كلها بتنشرها. بنت العرب إذا إجاها حوالي أو مصروف بتصرفوا على البوتوكس والفيلر، بتروحوا بنفخ الصدر والشفة والخدود، وهذا الصراحة للكل مكشوف. مشان يصير مهرها سيارة، تجارة، عمارة، ذهب، مشان تغيظ الكنة والسلفة والجارة تقول للجارة. بنت الغرب لك خاتم صغير بإصبعك، إذا هديتها وردة كوكب بتشوفها، وعلى قلب حب ومحبس بتهديك عمرها وقلبها وفلوسها. بنت العرب الصبح هيك مرأة بدها تشرب القهوة مع جاراتها، والغداء مع عماتها وخالاتها، والعشاء تعزم أهلها وأخواتها، وأرجيلة السهرة مع رفقاتها. الرجال بينام وهي بتنيم الجوال على دياتها. بنت الغرب ما بتاكل وبتطب وبتقلك عظمي تخين، هذا كله كذب، وبتقلك دخلك سمنت بدي نادي، لك وهي البركة بتاكل جاط رز وبتتحلى بصدر قشاطي. لك سبحان الله، بنت الغرب مفصلة عن مسطرة، رشاقة، حلوة، نعومة، قطعة سكرة. لك إذا بدها تحكي صوتها موسيقى بحنجرة، من جمالها الرباني جوزها ما بيعشق عليها مرة. هلأ انتو ذكركم يا بنات العرب، بنت العرب إذا ساءت ظروفها خبز الكرامة من عجين كفوفها، عن تمها بتقطع اللقمة وأحب على قلبها بتم ابنها تشوفها. بنت الغرب لو قرأت مضمونها ما في أم تصونها وتحوفها أو تشوفها. العفو، يعني طبعها مربع الخبز، وبعز شبابها تترك بيتها وأهلها وبتبيع دينها. هلأ يا بترجح كفتك يا كفتي. أنا كفتي خنساء المجد، هي بنت العرب، بنت الشرق، كرم وجود وأصالة وتربية. هي خنساء المجد أيقونة عند الشرق وعند الغرب.